سبور ماكس مع أمين جلنزة. ماضي 3 و6 دقائق على FM. مساء النور، مرحبا بكم في حلقة جديدة من سبور ماكس، حلقة السبت 23 جانفي 2021، نفس الموعد من ماضي 3 حتى لل5. مرحبا بالناس الكل اللي تسمع فينا، تحية اللي تابعوا فينا على الباج فيسبوك راديو FM، الباج EFM سبور والإي اف ام تي في في بث متواصل 24 على 24. ضيفنا اليوم سياسي ورياضي، رئيس سابق للنادي الافريقي، الحديث حول الوضعيه الحاليه للافريقي اللي دخلوا للباج. اكيد يعرفوا هويه ضيفنا اليوم، برشا تفاعلات على الباج، برشا اسئله لضيفنا اليوم. باش نحكيو زاد على انتدابات التراجع، الوضع الصحي وتاثيره على الرياضه، الجوله التاسعه ومونديال كره اليد. هذا كله في سبور ماكس من ماضي 3 لل5. مرحبا. انتم تسمعوا في سبور ماكس مع أمين جلنزة من 3 لل5. شكون معكم؟ أمين جلنزة في الميكرو، غدا في الإعداد، بجة في الإخراج، كنزة وإيهاب في الإي اف ام تي في. قبل ما نرحب بضيفي نرحب بالفريق اللي حاضر معي اليوم في الاستوديو. الأنيق نجم الأحد الرياضي وإي اف ام، شعبيته متزايدة في النرويج وفي إفريقيا والعالم العربي، خالد مولي. مرحبا. وبيك مين بالساده الحضور، سورتو سي منير، عندنا برشا عليه، توحشناه. بيك انت كالعاده انيق متالق ما شاء الله عليك، شعرك مريقل ولا لا؟ هذا تنبير، هذا انيق وشعرك مريقل. مبروك للدار فرد مره، سمعنا بيك نقلت. مبروك خويا، مبروك، نفرحوا لك. لا هكا تو محضر لهم الجمعه اللي فاتت. في حي خلي نعدي لك تو طارق العصادي، خلي يكمل الباقي. قبل طارق العصادي ساعه عندي شكون يعني اوكيبي برشا الايامات، صفقات وميركاتو ريولا تونس، كل اسواق الميركاتو في افريقيا واسيا وخاصه الخليج العربي تحت السيطرة. محمد سلامة. مرحبا. مرحبا بك أمين، مرحبا بالحضور وجميع المستمعين. شنو الأمور سيدي؟ لا بسبق لا فسختها معناها. لا ما لعبتش كورة. لا وكيل أعمال فسختها جملة. عنده قداش من كونت ما شاء الله تبارك الله، يخدم في خدمة على العال. اليوم ميلان أتلانتا اليوم آخر ماتش في الألي، وان شاء الله بطولة ميلان عندها برشا بطولة الخريف صحيح، عندها برشا ما هزتش بطولة الخريف، عندها برشا على الألقاب، على تيتر السكوديتو من 2011 10 سنين. برشا صاحبك رجع كيما الميلان رجع يلعب، ما تحكيش عليه. فما شكون لاهي به ديجا في الفيسبوك، نشوفوا في الاستاتيو تاع الصحفي قناة البيين حسين ياسين اللي برشا ينبروا عليه، معناها كل ما يهبط ستاتيو اولهم انت بالطبيعة. تونس كاملة اولهم انت، تبارك الله عليه، اللي يهبط عليه ستاتيو يقضي عليه. مطلوب في كل المواقع الإلكترونية، الجرائد والقنوات التلفزية بعد انتهاء تجربة آخر خبر. طارق العصادي. مرحبا. كانت تختاني انت. مرحبا بك ان شاء الله. تحيرت على اسامه السلامي. في تو ننسيك كانت كانت قدمتك للاعلام المسموع، خلينا نقولوا السمعي البصري كل انا قدمتك خويا. هو عندي فضل كبير في الالفينات في التسعينات. مش عارف انا في خالد وسلامي. جاب ربي اللي حاضرين شاهدين على العصر. الناس ما تعرفش ايش تحكي لهم الحكايه هذه. حيرت على اسامه السلامي يسال على الفلوس، هو البارح واخذ بريم تاع فينال كوباراب. اي تشاهدنا كل الماتش. صاحب الثقة اليسرى السحرية تفرجتوا فيه البارح في مباراة الملعب التونسي والهلال السوداني، جيل ذهبي للملعب التونسي. أسامة سلامي. مرحبا. مرحبا بالوخيان وبالمستمعين وبسي منير. أنا عجبتني التفاعلات البارح على الماتش، على الملاعبية اللي كانوا حاضرين وقتها في ماتش الهلال السوداني، الأسعد الورتاني الله يرحمه، أسامة السلامي، محمد السليتي. شنو قلت لنا عليه؟ تضحك. لا أنت شنو انطباعاتك على محمد سليتي؟ محمد هذيك وقتك انت تحكي على حجامه ما البارح قلت هذيك كانت لموضه وقتها، كل وقت ياخذ وقت، كل وقت ياخذ وقت. وان شاء الله تمشي حذانا محمد سليتي، نسالوه ان شاء الله نقولها قدامه. لا نعرف روحه خفيف انا ويقبل النقد. ما يدور زينه. يحضر معنا اليوم ضيفنا رئيس السابق للنادي الافريقي، دخل معنا بالتليفون الاسبوع الفارط، وعدنا انه يكون ضيفنا، وكان عند كلمته السيد منير البلتي. مرحبا. يعيشك. مرحبا بكم، مرحبا بالاخوان اللي يسمعوا فينا والمواطنين في كل انحاء الجمهوريه. فما برشا يتفرجوا فينا من برا وخارج الوطن اسونسيالمون، اللي متحمسين مش يعرفوا
شنو هو الاخبار نتاع النادي الافريقي. نفرح برشا كيف نرى ميكرو سي منير، نفرح برشا كيف نرى خالد وليداتك عاد هذوما. اي فهمت، سورتو هذا اللي بعدين عمل فيك. لا والله لا والله باللي يحكيوا عليه اسامه. تعرف اسامه كانوا يجيوني ينبروا على اسامه اول واحد يوصل لونترينمون قبل العباد الكل هو اسامه. عنده اسامه تعرف عنده ساق فهمت تبارك الله. هي بواني نقول لهم بواني. انا كان عندي علي ماضي في الهوند عنده بواني خارقه العاده تتفكروا علي ماضي. اسامه تبارك الله عنده الشوفي نتاعو. اما اسامه عنده اون جامب تريفين دونك عنده هو يمكن اللي ما تعرفوش على اسامه كيفاش يحضر الواحد نتاعو البروتيج تيبيا نتاعو. اسامه يعملوا اسامه يعملوا بكرتونه هكا ولا لا خد فهمت. اسامه اللي بارتيكولي فهمت. اسامه بالحق انا يقولوا لي ولدك اسامه تلمون ساقوا بعدها شويه ولدك اسامه كرتونه. وثم اشياء اللي عمري ما ننساهم مع اسامه. سورتو طرح كبير اللي بحنا فيه وقت الاسبيرونس في الدربي 3 بشيء وين عندنا كلام قلناها لبعضنا قبل الدربي وعدني به وسامع عدى شنو الكلام عاد؟ اي بون هذاك حوايج الحكايه عندها توا برشا عندها سنوات وسنوات نجم تكشف لنا الحكايه. لا والله شيء هو يكشف. اما وانتم ببريم لا والله بخلاف بريم. والله اسامه مش نتاع بريم سبيسيال. اسامه تحاول نقول لك حاجه. اسامه كان يركع الفيستير ثم برشا عباد ما تعرفش اسامه ركع الفيستير على خاطر ايش نقول لك حاجه. وركحت الوالد زاد الله يرحمه بعد الماتش ديريكت مشيت للوالد. والدي وقتها كان والدي اسبيرونتيست علاش مشيت له بالذمه بعد الماتش. مشيت له بالذمه بعد الماتش قالوا انا ربحت 3. اسامه ثم حاجه يمكن ما يعرفوش برشا العباد في اسامه اللي اسامه كان عبد متمعقل ما فهمت. مش صعيب برشا تكلموا بصراحه. الملاعبيه الكل يحبوا راهو الصراحه يحبوا الكلمه الوضوح فهمت. الوضوح ما عنديش اليوم الشهر هذا ما ثماش الشهر الجاي فك الوقت هذاك فك الدات هذيك تجيكم تاعكم. كل واحد يحب الوضوح وان شاء الله لغه الوضوح ترجع في تونس على كل ميادين لا محاله خاصه في النادي الافريقي والوضعيه. والله يجي نقول لك حاجه ترجع في تونس الكل فهمت. ما تحكيليش عن النادي الافريقي خاصه انه انت دوب الكاسكيت سيد النائب انت. لا والله يجي نقول لك حاجه. انا راي نجم نحيا راهو الكاسكيت نتاع النائب ونتاع السياسي في كل وقت باش نرجع فيراجيست ونحب الكلوب افريكان من الفيراج. انا يمكن نحب بلادي صحيح نحب نعمل حوايج في بلادي صحيح ولكن النادي الافريقي راهي حاجه كبيره برشا عندي وتحديات كبيره اللي عملتها في حياتي على خاطر النادي الافريقي. قبل ما نبداو في حوارنا معاك والخبر اللي خرج من عندك انت الاسبوع هذا واثار ضجه وهو خرج خطايا الفيفا. قبل ما نبداو معاك سي سي منير خلينا نقولوا عيد ميلاد سعيد لزميلتنا وي ام اللي عامله 26 سنه. هابي بيرثداي وي ام اللي غايب علينا اليوم في الاي اف ام تي في. مسانسه ديما تخدم معنا. اسامه سلامي زاد عندك عيد ميلاد صاحبي واخويا ياسين الشنوفي ان شاء الله ربي يخلص وحده. عنده توا نهارين عيد ميلاده. ولد الكلوب عاون الكلوب ان شاء الله ربي يظهر الحق وان شاء الله يرجع لعائلته في اقرب وقت ونسلموا عليه. انا بالذات نسلم عليه وان شاء الله نشوفوه بيانتو ان شاء الله. واضح المساج. بالله انا بيدي نحب زاد تفضل نحب نعرج على هذا حكايه ياسين الشنوفي. ان شاء الله ربي يرجع حقه في اقرب وقت. انا نقول للجماهير النادي الافريقي راهو ياسين الشنوفي من اكبر عباد اللي دعموا النادي في وقت ما فهمت. وبالحق عاون النادي الافريقي بقلب ورب. كلوبيست كبير برشا. واللي نعرف اللي حتى توا وهو مسكين في الغلبه نتاعو على خاطر غلبه فهمت وكل شيء ديما يسال على النادي الافريقي وعلى شؤون النادي الافريقي وامور النادي الافريقي. ربي يفرج عليه. ميساج وصل من عند اسامه السلامي ومنير البلتي فيما يخص ياسين الشنوفي. باش فما جديد ساعه سي منير جديد عندك خويا يعني جيت بعدين في النادي الافريقي جديد. والمعلومه اللي خرجت في الايام الفارطه من عندك انت حول خلاص ديون الفيفا. ان فيت المعلومه ما خرجتش من عندي انا. المعلومه ثم واحد من اكبر احباء النادي الافريقي ومن مشجعين النادي الافريقي ومن فهمني كتب معناها تدوينه في فيسبوك
قال راهو النادي الافريقي كذا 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 كذا. اخي انا كتبت ويجو كونفيرم لانه قبلها بشويه فهمت. قبلها هو اون فيت مش بشويه، قبل حتى بيامات كلمني، اتصل بيا. انا عندي ان سول كونتاكت يتصل بيا ريغوليرمون، هو مجدي الخليفي. فهمت، تعرفوا مجدي الخليفي، انا جبته النادي الافريقي. فهمت. عبد السلام اليونسي كيف معناه من العباد اللي امنت بهم باش دخلوا يخدموا في النادي الافريقي. كلمني سي مجدي الخليفي قال لي راهو يا سي منير راهو ثم رجال اعمال جاوا لتونس ومع سي عبد السلام اليونسي ويحبوا يقعدوا مع كبارات النادي لانهم عندهم برنامج فيما يخص مستقبل النادي الافريقي. قلت له كان تحكي لي على مستقبل بعيد، رانا اليوم ماناش نحكيو على مستقبل بعيد، احنا اليوم في ظرف استثنائي يلزم تتفض مشاكل النادي الافريقي. فهمت، من هنا للمده هذه نتاع الانتدابات. قال لي نعم سي منير. قلت له انا راني سامحني ما نجمش نقعد مع عباد الا ما نعرف شكونهم. فهمت، وسي تو تافي نورمال. انا عباد جانب او توا لغه الفساد تتحوس في البلاد من جهه لجهه وكلمات اخرين ما اللي واحد ما تهموش على كل. دونك صارت الحكايه هذيك. بعد نهارتها ليلتها جوستومون قبل بساعه عمل لي تليفون مجدي قال لي سي منير راهو العمليه صحيحه 100% وراهو ثم فهمت عباد اماراتيين، فهمت، شركه اماراتيه اترافير معناها ان كابيني دافوكا فرونسي. قلت له ايش مش يصير؟ قال لي راهم مش يسبقوا فلوس للنادي الافريقي. كيفاش هذا مش تسبقوا فلوس للنادي الافريقي؟ لله في سبيل الله. جاك واحد قال لك دق الباب ما شاف كان النادي الافريقي. قال لي لا، قال لي راهو سي عبد السلام اليونسي فهمت سي بورتي غارون في اللومبران هذايا. فهمت، سي بورتي غارون مش هما يدفعوا الفلوس النادي الافريقي وهو باريتيل الراجل مشرهن روحه معناها مشرهن ممتلكاته وثم حوايج اللي مش تخلص النادي الافريقي في الازمه هذيا وترجع بعد ايفيدامون معناها يتموا لي ريكروتمون فهمني وكل شيء. وربما زاد يفو با اوبلي شوز. انا خممت اللي ثم دي جوار معناها اللي انتدبتهم النادي الافريقي توا في البريود هذيا كي اون اون فالور مارشانت فهمت اسي انتريسونت. قلت سيرتينمون عبد السلام معناها حسب الحسابات ويقول لك اي ندخل عباد كيما هكا يخلصوا لي وبعد في لو بروشان ميركاتو اتسيتيرا اتسيتيرا. فهمت، توا نجم نتصرف ويمكن نتباع ملاعبي ولا اثنين نخلص بهم اموري. بون حاجه سي اون سوليسيون راهي سي اون سوليسيون لانه لي سوليسيون نو سون با نومبروز. فهمت، لي سوليسيون ماهمش كبار برشا. الكلام العباد الكل تتكلم والعباد الكل تحب تعمل وتعمل وتعمل تعمل. حتى برشا عباد انا تغشوا مني انا من كلامي حاد. انا كلامي حاد الله غالب معناها في السياسه النجم تحكي بالعاطفه خليني نقولوا. لا كي يبدا فما مساله تهم النادي الافريقي. مساله تهم النادي الافريقي. اسامه يعرفني وخالد ولدي معناها يعرفوني من بكري معناها اكلي ماركه نتحمس جو سوي كابابل مش نتحمس على مهما واحد من اولاد النادي راهو. فهمت، يعرفوا الملاعبيه كيفاش كنت معاهم معناها اولادي معناها السيد هذا اللي بحذايا عيط لي بابا. فهمت علاش عيطوا لي بابا برشا ملاعبيه عيطوا لي بابا على خاطر كنت قريب من الملاعبيه ومن الواحد هذا. دونك وقت ثم حاجه تم النادي الافريقي الحقيقه ربي ما عادش نخمم مخي صراحه. نواصلوا في الفكره هذه وقت الاذان وبوب صغيره وراجعين. حاضر سيدي. توا وقت صلاة العصر في مدينة دقيقة على فهم. مواصلين في حوارنا مع سيد منير البلطي حول المعلومة اللي خرجت في الأيام الفارطة بأنه هيئة عبد السلام اليونسي وضح لنا توا سي منير أنه مجدي الخليفي كان هو اللي خلينا نقولوا سرب المعلومة وعطاها لك اللي كنت. سامحني وقعدت أنا نحاول نثبت في المعلومة بطريقتي معناها ايفيدامون بطريقتي مصادرك الخاصة مصادري الخاصة. شكون اللي جا لتونس شكون اللي دخل لتونس بصراحة معناها من الامارات من دبي من ابو ظبي نخدم. لقيت اللي ثم ريالمون ثم حاجة كيما هكا. فهمت، ولكنها وحتى اليوم توا الحكاية توا عندها 5 أيام 4 أيام فهمني وكل شيء. حتى اليوم ما صار حتى شيء. واحنا اتصلنا ببعضنا نهار 3 في الليل معناها انت قلت لي اكدت لي انه نهار 4 نعرف. انا تو ما عادش نحب نزيد ما عادش نحب نزيد نتكلم. ربما نجم نقول لك عندي معلومات اخرى اللي ثم حاجه تصير ما بين غدوه وبعد غدوه ما نعرفش بصراحه معناها ما نعرفش. اليوم نقولها بصراحه مصير النادي الافريقي في يد عبد السلام اليونسي
واضح معناها بالطريقه هذيا بالمونتاج فينانسي اللي قاعد يعمل فيه هو الوحيد اللي ينجم ربما ينجم يحكي لكم ويقول لكم ويصارحكم. انا عندي مصدر زاد في الهيئه المديره حكايه المونتاج فينانسي اللي حكيت عليه انت، قالوا لي واكدوا لي انه تعملوا 3 مونتاج فينانسي كيما هكا طاحوا قبل وهذا الرابع. هذاك علاش ما حبوش يتكلموا بوتيتر الهيئه المديره، اما اكدوا لي انه صارت 3 مرات. ليه؟ انا عمري ما سمعت. عمرك ما سمعت؟ منير فما سؤال لازم تطرح. بالحق عمري ما سمعت، سامحني بالحق عمري ما سمعت، معناها كان جيت سمعت نقول لك، اما عمره ما صار مونتاج فينانسي كيما هكا. ربما صاروا دوتر مونتاج اوبري دو بنك في توانسه، دي بنك دو لا بلاس، واللي ما صارش بعد فهمت الشيء هذا. وطبعا نعطيك انا فكرتي واش قلت. تفضل سي منير. هو الموضوع ممكن انت تكلمت بعاطفه وقتها خرجت تكلمت، كانت الرومير ولا المعلومه تركيلي على الفيسبوك، لكن ما خذت منحى رسمي الا ما قرينا تصريحك مع زميل محمد عبد الله في فوت 24. وقتها خذا منحى رسمي وجدي، وكل الفريق جمهورها فرح وشفنا برشا مظاهر نتاع انتشامه بين قوسين. باهي السؤال اللي تطرح لهنا في ظل ممكن تقريبا نعرفوا نحن اليوم 14 يوم التالي تونس كامله معناتها جمهور الكلوب خرج لبرا رفضا لعبد السلام اليونسي. خبر كما هذايا ما نصوروش انا عبد السلام اليونسي ولا الهيئه نتاعو ما يعملولوش معناتها دعايه كما يجب ويستثمروه في الخروج كل شيء. علاش تبان القضيه منير البلطي هو اللي خرج بالموضوع هذا؟ هل انك بالضبط علاش التايمينغ زاد التايمينغ هذا؟ لا صدقوني ما ثم حتى تايمينغ. فهمت العباد اللي تعرفني فهمت يعرفوني ما قلناش عليك. لا ما عندي حتى تايمينغ. انا عملت هكا تسريب الخبر، غزرت الحاجه جاتني معلومه فهمت، غزرت الحاجه في فيسبوك ما كتبتش انا، ما قلت حتى شيء، كتبت كومنتير وي جو كونفيرم. انا تعاملت عاطفيا انت؟ لا تعاملت لا مش عاطفيا، لا رد بالك، عاطفيا في تخريج المعلومه. نقول لك حاجه، اجي نفسر لك حاجه اخويا العزيز. انا عندي 30 سنه في قريب للنادي وفي التسيير نتاع النادي فهمت، ويمكن اذا كان شعري يحرني مانيش سابق، عندي عمري 59 سنه مانيش صغير. لا نعم فهمت معناها مانيش صغير فهمني كل شيء. وهذاك ولدي او تبارك الله كمل كره قبل، وهذا ولدي وكمل كره فهمت واحد. دونك انا ما نتعاملش عاطفيا سورتو في الكره. انا شفت، انا نعرف اللي جي ايتي كونتاكتي فهمت، جي ايتي كونتاكتي يا مش ان ريفيو دو ما بار، يا اون ريتيسانس، ثم ريتيسانس وثم لو ريفيو، معناها احترازات هكا تتقال. دونك وبعد كيف جاوا كملوا حكاوا لي الموضوع وفهمتوا الموضوع، راني فاهمه، ما نجمش نقولوا لك انا الموضوع بالكل لا في راديو لا في تلفزه، لاني نحمي جميع جمعيتي ونحمي النادي الافريقي ونحمي العباد اللي موجوده. تبقى تقول لي التايمينغ، نقول لك يا با دو تايمينغ. التايمينغ تنجم تقول لي انت بحكايه الجامعه وبحكايه الفيدراسيون باش نزيد نمشي معاك اكثر. وعبد السلام خرجك، وعبد السلام هو اللي ما تكلمش داير فهمت، هو اللي ما تكلمش في الموضوع هذايا، معناها سافويتي دي نوتر من جوايه اخرى فهمت. هذا يدعو الى الغموض كي هو ما يتكلمش. يا با تايمينغ. انا توا وريت نمشي في الغموض، انا توا وريت فهمت، حتى كان عندي معلومه ما عادش نجم نزيد فهمت. حتى اما نقول اللي بقدره ربي مش اسمع. شوف زيد الكلوب افريكان راي امورها مش تتفضل بطريقه ولا باخرى فهمت، اما مش تتفضل. يعني تقول لي كيفاش، تقول لي عندك انت المفتاح نتاع فضلانه، نقول لك ما نعرفش اما مش تتفضل. نعرف اني مش تتفضل، ما يساعد حتى حد. وخليني جو فيها نابيل. انا توا ثم كلام نقول فيه ونعاود نقول فيه يا ودي، من اعلى هرم في السلطه الرئيس الحكومه للنواب، وثم نواب برشا كلوبيستيه والجمهور النادي الافريقي، ونقول لهم لازم باش نلقاو حل النادي الافريقي. تقول لي علاش ما تقولش كبرات النادي الافريقي؟ يقول لك ما ثم كان الجمهور كبير ربي وانا من الجمهور. واضح هذا الكلام اللي قلته انت المره اللي فاتت. افهم معناها الكلامي، وهذا الكلامي راه وقت نقول كلمه لا نعاود نرجع فيها ولا نعاود نتدخل فيها ولا عندي مصلحه. انت قلت لانه وجود عبد السلام اليونسي في شارع مغاربي 4 شهور تالي اكبر خطا في تاريخ النادي الافريقي وقدومه صدفه. هل ما زلت عند نفس الموقف والا؟ اي معناها انت ترى اي عبد السلام قلت يخلص ويخرج. لا عبد السلام لا عبد السلام اليونسي ان سارتان مومون يخلص ويخرج. نقول لك علاش قلت يخلص ويخرج وعلاش نقول خطا. عبد السلام نحبه راه وجبته انا. نعم وجبته انا عبد السلام، وكان رافضه كمال يدير، وانا جبته فرضته على المرحوم شريف بلامين. وشريف بلامين وقتها تمشى معايا وقعد معايا شهر سي شريف وبعد مرض، ولكن وصلنا وكان رئيس فرع على سي أسامة معناها فهمني وكل شيء، وعبد معناها متخلق متربي وكل شيء. تبقى ساعة الوضع اللي جا فيه عبد السلام مش هو نفسه.
وضع صعيب برشا، وضع صعيب برشا. وقت اللي انت تدخل عبد السلام، انا يا خويا اليوم نحسبوا النادي الافريقي شركه، فهمت؟ نجي ندخل الشركه ونعرف اللي الشركه هذيك اليوم فايت، فهمت؟ وما عندهاش ندور على اليمين على اليسار نقول الشركه هذه ايش تكسب، ايش عندي ما نبيع، مش نعاود ندخل، ما عندها حتى شيء. وجاء عبد السلام قالوا له نجدوه وقتها، قالوا راك انت داخل النادي الافريقي معناها، قال لهم انا الدواء دود داكوردو دونك يلاسيوم. الدنيا هذيا مواقف، والمواقف خويا نتاع الرجال. انا نعرف اللي عبد السلام رجال برشا، دونك خذا موقف قال جاسيوم، يدو اسيومي ويلزم يكمل. علاش نقول اكبر غلطه؟ لانه ساعه وقت مش تدخل، نعاود نحكيو بمنطق الشركه، مش تدخل في شركه لازم تشيلوديت، تعمل انوديت دي كونت، تشوف الثمه ايش ما ثماش، تشوف قيمه الديون. اذا كان انت قبلت ويظهر لي انت دخلت وخدمت مع عبد السلام، اذا كان قبلت فهمت، قبلت تعرف على شنو هو قادم، فهمت؟ راه شوف النادي الافريقي عطات للعباد الكل، فهمت؟ وانا شخصيا نقعدش لاخر حياتي كل مره نعطي حويجه للنادي الافريقي، باقي عندي دين على النادي الافريقي. النادي الافريقي هي جايبتني بحذاكم، هي عرفتني بالرجال، هي عطاتني الشهره، هي عطاتني كذا كذا. دونك اليوم خذينا منها نرجعوا لها، فهمت؟ وكله قدير وقدره. دونك انا مانيش ضد سبيسيالمون عبد السلام، انا راني عندك حاجه فيا خويا العزيز وذي يعرفوها مده سنوات وسنوات وسنوات، ما يهمنيش شكون يرأس النادي الافريقي. انا ثم عام كنت رئيس فرع كورتيات، خرج الشريف باليمين وتفاهمتش مع فريد عباس، فهمت؟ إبا تنجم تنشد انت لي اون فالور ويعرفوا كل شيء، اللي عام كامل نصرف على فريق كرة اليد والبريزيدون سيكسيون كان رضا المناع، فهمت؟ وهزينا تريبلي. علاش؟ على خاطر بالنسبه لي انا ما يهمنيش الكلوب افريكان، ما يهمنيش شكون قاعد يسير فيها. يا اخي انا يهمني مش نعاون جمعيتي ولا مش نحب جمعيتي على خاطر يسير فيها سي فلان ولا سي فلتان، لا سي با نورمال. يلزمنا نسيروا النادي، نحبوا النادي الافريقي على خاطر اون اون نوسيون دابارتونونس. كان نوصلوا نتفاهموا في التمشي هذا، والله ترى النادي الافريقي كيفاش ترشح. باهي سيموني نرجعوا للمعلومه سامحني اللي طولت عليكم. لا مش مشكل، خذ راحتك. برشا غموض كما قلنا يحوم حول المعلومه ذي. سمعنا كلام على عقد استشهار، على استثمار، سمعنا كلام على 50 مليون يورو، 165 مليار في 5 سنين. الكلام هذا كل ريناه معناه دار على وسائل التواصل الاجتماعي. كما قلنا ما فماش مصدر رسمي ولا اعلان رسمي من هيئه الافريقي، لكن الكلام هذا دار. انت حسب اللي تعرفوا، هل فما عقد استشهار، هل فما استثمار سيموني؟ قرض قرض بكفاله 5 مليون قرض. انا اللي فهمته اللي هو قرض، واللي فهمه لي اللي هو قرض بكفاله عبد السلام اليونسي، فهمت؟ اذا كان اليوم لا استثمار ولا عقد استشهار لا ما نتصورش. هذا اللي نعرفه. تبقى يمكن ثم حوايج اخرين انا ما نعرفهمش، فهمت؟ جو مبو با ديتونير توت لا فيريتي. اللي نعرف اللي هو قرض، فهمت؟ واللي فيه 4 ملايين وشويه باليورو، من اليوروات، فهمت؟ مليار تونسي. داير جي بوزي لا كيستيون وقت اللي كلموني وحكاو لي، قالوا لي راه غدوه الفيفا مش تخلص. قلت لهم الفيفا ما تنجمش تخلص الفيفا منك ليها، خاطر انت ايش عندك مشكله مع سي نمشي المحامي اسامه يتنازع يعطيك وريقتك تتعدى الفيفا. انا شخصيا مثلا اتصلت بمحامي فابريس اونداما قال لي ما فما حتى شيء. هذه معلومه معلومه. دونك جوسك لا يعني انا اللي نعرف كذا. قالوا لي لا راهو سي لو كابيني دافوكا باللغه هذه، سي لو كابيني دافوكا فرونسي، لان تو مريتهم فهمني وكل شيء. قال راهو سي لو كابيني دافوكا كيفاش سو شارجي دو لا جوز. هذا اللي نعرفه وهذا اللي واحد. وانا نتمنى تصير الحكايه هذه، خلي تتفضل اون فوا بور توت وفهمني المشكله هذه تبقى. جو مو بوز معناها دي كيسيون كوم تو الموند معناها. دونك لانه فما غموض. انا اللي تقول خرجت المعلومه مش لا مالكش مجدي الخليفي نجم يتدخل. مجدي الخليفي كان يتدخل نائب كان يدخل مجدي الخليفي فحب يسمع فينا ونتصور يسمع فينا. لا مجدي ديما لابد هذاك، تو قاعد شد شيشه في فمه وقاعد يسمع وساكت. تعليقكم اسامه على لا راهو في داره لا تعليق. شوف اللي قالوا سي منير اهم جمله قال انا حدك خدمت
ولا ما خدمتش ولا ضد ولا ما نعرفش ضد التسيير نتاع طارق ولا اي حد، راني باش نعاون. هذا هو المهم. والكوميونيكي اللي هبط نتاع الجروبات يدل اللي ديجا سي منير للكلام حتى الجروبات اللي البين كان حد اللهجه، معناها قالوا معاقبه السيد عبد السلام اليونسي في حاله عدم بالطرق القانونيه والغير قانونيه. لحظه برك هذاك مثلا نعطيك اي لي جراوند لين فرصه حتى 27 جانفي هكا ولا وراو فما برشا كلام اونتخ لي ليني في الكوميونيكي هذايا اللي فيه برشا حاجات اللي انا اتصلت يعني بحكم معرفتي ببرشا ناس اللي او الكوميونيكي هذا باش يكون كيما قلت لك كيما حكى سي منير اللي راهو شوف ضد فلان ولا كونتر فلان اللي مش باش يعاون واللي مش باش يمد يده في البريود هذيا. هاو وين قوه الكوميونيكي اللي مش باش يمد يده في البريود هذيا راهو باش ينسى النادي الافريقي سواء في استاد سواء في تسيير نهار اخر سواء في اي بلاصه. تبدا في بالك فهمت. هذا راهو يعني كلام اللي انا بور موا كلام رزين برشا، فيه برشا حدا لكن فيه اونتر لي ليني برشا دي ميساج. ما هو الكوميونيكي معناها عطاو فرصه لعبد السلام اليونسي، معناها كان لما موقف الجمهور كانوا رافضين تماما وجود عبد السلام اليونسي، لكن عطاوه فرصه حتى للوقت 27 لا 27 خلاص ونجم يقعد على روحه. اما شنو هما اش قالوا؟ قال لك باش تقعد انت على روحك زاد تسيير، ما عادش انت تو رئيس نادي، انت رئيس النادي وانت لاجون وانت مدرب وكل شيء وانت مدرب وانت مدير رياضي وانت كذا. هذا ملف كبير صحيح. يعني لو 27 اعطينا تخلص الخطايا ومن بعد اون فيرا بعد نحكيو فيه نزيد نفسروا مليح حكايه الكوميونيكي هذا ايش فيه. اما اذا فهم اسامه لانه عبد السلام اليونسي ربح نقاط اضافيه مثلا. شنو المشكله يا اخي؟ عبد السلام اليونسي راه ولد الكلوب ساعه. اي لا انا مانيش ندافع عليه. ما يحكي من منطلق انه الجمهور كان رافضه تماما. بعدين خرج الموضوع هذا تو خرج الموضوع هذا. انت بيدك 9 جانفي قلت يخرج سي منير في حوار التالي. لحظه سادي فير بين انت لو 27 باش تخلص ولا انت تخرج لي نهارين التالي تقول لي راني باش نخلص، وسادي فير بين جمعتين التالي راه ما عندك حتى فرنك. بربي لو ممكن انت خويا في البلاد من لحظه للحظه تتبدل حاجه بالطبيعه داكوردو، من لحظه للحظه تتبدل حاجه. النادي الافريقي راهي قطعه من البلاد. النادي الافريقي اكثر من 3 ملايين محب واكبر حزب في البلاد. خلينا نعاودها، خلي العباد الكل تسمع. ناديت انت بكتله بس النادي الافريقي في البرلمان هكا ولا مش كتله هذيك مجموعه، على خاطر كيف قلت كتله اللي طلع ساعه على خاطر ثم شكون ما فهماش. هي مجموعه، هي الحقيقه ربي انا وكيف ندخل في البرلمان نلقى محمد عبو نلقى عباد. محمد عبو ما نعرفه. محمد عبو والله ما نعرفه، عمري ما ريته في حياتي. محبين سامي عبو شوف مش في البرلمان. محمد عبو سامي عبو في البرلمان مريت كي سياسه لسه وقتها لسه تطرحوا في السياسيين الكلوبستيه في الهون تو اكتشفنا انه ما عمري سامحني مولي انت اقدم من اسامه في الكلوب افريكان. عمرك ريت محمد عبو في استاد قبل؟ كانوش موجودين ايه داكو دونك بربي خلي ما نحلوش اثنين مش حلي كلوار واحد اخر. علاش فهمت؟ ترى قاعدين للسبعه نتاع الليل ونتكلم كان وحدي. دونك خلينا نقص لكم هنا قصه عربي. جيت للعباد هذوما اللي في البرلمان اللي هما كلوبيستيه. انا كنت نبدا داخل للبرلمان هما ياسين منير جمعيه يا اخي جمعيه انت كلوبيست. هيش اخويا جا نتلموا، هيش برا نحاولوا نعملوا مبادرات. ها ثم اشياء نجموا نعملوها. حبينا نقابلوا الفخفاخ، جاء علي الحبسي قال لي خوك انا وخوك منير مث عليك تو انا نكلم فهمت انت خويا علي نجم نتكلم عليك كما نحب فهمت. خلي خوك عليك تو نكلم اسمه الياس الفخفاخ اللي مشى على روحه فهمت. سي الياس الفخفاخ فهمت. كنت يسميه انا ما نحبش نسميه صباح فهمت. اختلافات ايديولوجيه سياسيه لا اختلافات جي انا لسانه قبيح ما نحبش نحكي معاه جمله فهمت. سامحني هذا موقفي فهمت. قال باش نتقابلوا معاه فهمت. ياك كذب علينا كيما كذب في كل شيء هو فهمت. كذب علينا زاد ما حبش يتقابل معنا. سامحني وقت اللي حبينا نتقابلوا مع الياس الفخفاخ شنو كان المشروع هكا وقتها؟ المشروع هكا وقتها اللي انا قلته فهمت. يا سيدي احسبوا الكلوب افريكان ضرت بالكوفيد منظمه الكوفيد هذا كل شيء. ما هو جينا احنا الانتربريز وقلنا نعملوا لهم ان كريدي كوسيوني بار ليتا. يا خويا نحب ان ليتا تكون هو الدوله تكون كوسيون بانكير
في الكريدي اللي كانت باش تاخذوا النادي الافريقي، فهمتوا؟ ويظل هذايا رئيس دوله ينجم يعملوا، رئيس جمهوريه ينجم يعملوا. وانا سمعت اللي عبد السلام البارح مشى للقصر، قابل فهمت مستشارين، وان شاء الله رجع بخباير معبي، على خاطر احنا قبل كنا كيف نمشيو للقصر نخرجوا معبين يدينا راه، فهمت معناها ضمانات ولا فلوس؟ لا كنا نخرجوا بالفلوس. كانت قبل تدور تليفونات مش يعاونوا النادي الافريقي، مش يعاونوا هذا وقت الساعه، هذا قبل 2010، قبل 2010 قبل الثوره. ان شاء الله سيد الرئيس فهمت يمشي باللي انت سيمونير سامحني خلينا نتكلم عنها. تقص عليه لا مانيش في حاجه اللي انا نحب نكمل الواحد نتاعي، خلي نكمل ان شاء الله. سيد الرئيس انا نحب نتفاعل مع سيد الرئيس وسيد رئيس الحكومه وسيد يا خويا راي النادي الافريقي وقتها. دونك مشينا في التمشي في التوجه اللي راو علاش لا اعطينا كريدي على طول المدى، فهمت؟ نخلصوا به امورنا. ابريتو الديون هذوما مظلومه النادي الافريقي، مظلومه كيفاش تقول لك كيفاش مظلومه النادي الافريقي؟ او يعرف 2011 فهمت، نهار اللي صارت الثوره المباركه، فهمت؟ راهو ثم حاجه مهمه. الكلوب افريكان لقات روحها بلاش الشهر مستشهرين، لقات روحها بلاش الببليك نتاعها اللي اكبر قصد نتاعنا احنا واكبر سورس نتاعنا. احنا عملنا نوفمبر 2010 لو ديرني ديربي اللي بالببليك، تتفكر اسامه؟ عملنا 2-2 وقتها، فهمت؟ نقرنا وليد الهيشي، فهمت؟ والجمعيتنا نقرنا، فهمت هكا يا مولي مولي في النرويج وقت جاب الثوره مولي في النرويج، فهمت؟ لا ندك عليه هذاك ولدي، عندي علاقه كبيره بالاولاد، انا بالحق راني اخوهم الكبير وصاحبهم وكل شيء. دونك وقت اللي صار هذاك كل شيء، خويا انت شنو المشكل تقضي الوقت؟ راني قاعد بحذاك مانيش مروح. لا انا حبيت نتفاعل معاك في اطار انه قلت مثلا يعطيو قرض للنادي الافريقي، دونك هذا سيمونير ينجم يثير حفيظه الانديه الاخرى. يقول لك انا ضريت بالكوفيد، يقول لك علاش النادي الافريقي فقط؟ ينجم يجي مثلا النادي الصفاقسي، ينجم الساحلي الترجي الرياضي، يقول النادي الصفاقسي مثلا. اي خويا هاي نحكيو على شويه على النادي الصفاقسي، انت تحت لي في ثنيه خويا برشا. انا شنو مشكلتي توا عندي ترى قداش وانا نحكي فيها؟ عندك مشكله ساعه مع الياس الفخفاخ ظاهر واضح. لا ولا لا ما نعرفوش. هل هو من جمله السياسيين اللي ربما حطوا العصا في العجله كما قلت انت للنادي الافريقي؟ ضروا بالنادي الافريقي. بالكش انت تتكلم سامحني سيمونير، ايش قعد الياس الفخفاخ؟ سامحني ايش قعد الياس الفخفاخ؟ ارتباطك بنبيل قروي بالكش هذاك؟ لا ما عندي. اسمع نقول لك حاجه، انا في الكلوب افريكان ما عندي ارتباط بحتى حد. نحكي سياسيا انا تو نقول لك في الكلوب افريكان ما عندي ارتباط بحتى حد، فهمت؟ كان نبيل القروي يجي من جمعيه اخرى ويجي ضد الافريقي تندور عليه، ما عندي حتى مشكل راهو، فهمت؟ هذه حتى في مخي. انت ما قلت لك حاجه، قلت لك ريت تحب انت الكاسكيت الكل ناحيه، فهمت؟ انا راني والجمهور نتاع النادي الافريقي، انا مش نحكي هكا على الياس الفخفاخ اون باس، معناها سي با سي اونيكمون ان ديتاي. الياس الفخفاخ ني كان ديتاي بور موا سافا، ما نعطيه لك في اللي تحبوا انت. اما والسياسيين نجبد عليهم السيد قبيليك قال لي فلان سي ني كان ديتاي دون لا في دو كلوب افريكان. لا في دو كلوب افريكان تعرف شكون هما؟ هاو مولي اللي كور في الكلوب افريكان، فهمت؟ ولد الجمعيه ونعرفوا كيفاش هذاك يا في فيبري لو بوبليك. العباد اللي كانوا بارتي برونات في حياه الجمعيه مش نشيخوا معناها، فهمت؟ كل شيء هذوك هما، فهمت؟ اما الباقي الكل ما يعنيونيش. انا نحب نحكي لك حاجه، تقول لي نرجعوا للجمعيات، نرجع للسي اس اس. السي اس اس الا بروفيتي جاها في وقت يا اخي. السي اس اس وقت اللي تغسرت مش باعت قطعه ارض نتاعها تاكودو، قطعه ارض كيفاش خذيتها، الكومبلكس هذاك كيفاش خذيته، فهمت؟ هو نتاع البلديه وعطاتوا له البلديه، فهمني يا خويا؟ انا اش طالب؟ انا طالب اش عندي اليوم 100,000 متر مربع، 100,000 راهو قريب ال 100,000 متر مربع في وسط البلاد نتاع الكلوب افريكان. بالله يسامحوني، هاي نجدكم انتم لهنا الخمسه، ثماشي واحد سياسي غدوه ولا بعد غدوه ولا حاجه من هكا مش جاي يقول نخرج الكلوب افريكان من البارك نتاعها، ولا نخرج ليسبيرونس من البارك نتاعها، ولا نخرج المرسى من الشتيوي، مستحيل. دونك يا خويا انا اش قلت لهم يا عباد اجا نسرعوا في قانون الجمعيات، فهمت؟ مش يولي كيف يجي سي عبد السلام يحب يتسلف، ولا سي اسامه رئيس يحب يتسلف، ولا انت سيادتك رئيس تحب تتسلف. عندك معناها اطار قانوني تنجم تتسلف به وتنجم تخرج جمعيتك وتستثمر وإتسترا إتسترا. معناها راهو زايد. هو الجمعيات الكل، نقول لك الجمعيات الكل في الجمهوريه التونسيه راهم الكلهم في نفس الحاله، ما عدا اللي تعرفوه، فهمت؟
اللي زاد بمجهود شخصي تمويل من رئيس نادي من رئيس نادي. الباقي الكل رانا نهار جينا في حياتنا قلنا اي نعملوا لو بروفيسيوناليزم. لو بروفيسيوناليزم واش نحط جوار بروفيسيونيل ونتعدى راه لو بروفيسيوناليزم راه يلزمك تأهل له شركه، يلزم اون ايتود. فهمت؟ اليوم النادي الافريقي عنده حاجه ملكها وما ينحيها لها حتى حد. ناقص حوجه برك، ناقص نهار من النهارات. وفي بالك تعاركت انا مع برشا وزراء كلوبيستيه تحبش تسميهم، انا نسميهم لك. انا اسمه مبروك رشيد جا نهار من النهارات يحكي معايا قال لي انا قلت له لا سامحني ماكش كلوبيست. قال لي والله كلوبيست. قلت له ماكش كلوبيست، انت كنت وزير املاك الدوله وكارك انت وقت خذيت الانيساتيف مش تعطي البارك باسم الكلوب افريقيا. عنده برشا كاسكاتات حتى اولمبيك مدني ما حلاش مشاكلها اللي هي جيته. فهمت؟ بتاتر فهمت؟ حتى الترجي الرياضي حتى انا نحكي ريت في الموضوع هذايا مانيش نجبد الروح. وراو الموضوع هذايا تجبد، وراو هالموضوع هذايا ما قبل الثوره كان موجود. وانا مش نزيد نعطيكم حوايج راهو سي تري امبورطون مش نحكيو لكم. قبل الثوره كنا موجودين في مع السلطه، ونتفكر عملت جلسه انا وسي حمدي المدب وشريف بالامين الله يرحمه. فهمت؟ ونحكيو وقتها على كيفاش الترجي مش تاخذ نتاعها ومش نحضروا الملف نتاعنا، والنادي الافريقي مش تاخذ البارك نتاعها وسيتيرا وسيتيرا. ونزيد اللي هو مكري على 99 سنه، اللي مكري على 99 سنه واللي حتى حد ما ينجم ينحيولك. داكوردو باهي. اثنين ان سيرتان مومون نعطيك اكثر من هكا. الترجي كانت باش تاخذ لهنا في اللاك اللي بريفيو تيران دو غولف، كانت باش تاخذ قطع ارض. جاء شريف بالامين الله يرحمه، جاء في زياره للبارك نتاع سيد وزير الرياضه انذاك سي عبد الرحيم الزويري، وكان يسمع فيا ينجم يأيدها. جاء قال له يا اخي الترجي مش تاخذ برا السيد الرئيس، قل له راي الترجي حاجه والافريقي كيف هو رئيس التوانسه الكل، رئيس الافريقي والترجي. فهمت؟ وكنا ان سارتان مومون باش ناخذوا لي دو تيران ميتويان، وبعد فيو اللي ثم هاك الواحد هاك نتاع المطار وسيتيرا وخرجنا منه. دونك من اصلها ثم تفكير مش انت تعطي رزق. فهمت؟ هو سامحني ثم وقت الواحد يخدم قطع ارض ترى قداش من عام تولي ملكه. داكوردو تي هكا ولا لا؟ معناها ما نعرفش انا بمنطق الفلاحه. بمنطق الفلاحه اليوم انت هذاك الكل وانت كونت فيه وانت بنيت فيه، فهمت؟ وعملت فيه يا خويا هاتوا ونعملوا شركات. وانا جو سوي دافي ونعاودها اللي الدوله يلزمها تكون ادمينستراتور موجوده دون ان كونساي دادمينستراسيون. فهمت؟ يلزم يكون ان ادمينستراتور دو ليتا، مش هكاك. لا سيدي انت رئيس جمعيه بعد يظلك تعمل اللي تحب وتصح كما تحب. لا انا رئيس جمعيه نصح كما تحب، لا هو رئيس جمعيه صح كما يحب. هذايا من الاشياء اللي ينجموا يكونوا موجوده. تبقى توا سوني بلو اون اورجونس، سوني با سا. توا عندنا اون اوتر اورجونس. انا غدوه كان انت هاي سيدي هاي كان غدوه هكا بوريق. فهمت؟ تعطي الحق انت للنادي الافريقي، مش تحط اون غارونتي بانكير. فهمت؟ الارض هذيك اللي تسوى 100 المليارات، جو دي بيان 100 المليارات واحسبوا. فهمت؟ داكوردو المترو يتباع 6 و7000 دينار غاديك 100 المليارات. بالله العظيم من البنوك الكل اللي هاربه من الافريقي الا ما تجي يقول لك هاو نسلفك. هذا كلام حلو اللي قلته انت حول المشاريع المستقبليه للانديه العاصمه خاصه الترجي ولا النادي الافريقي. الكلام اللي حكيته على الانديه الكل حكيت على التونسيين اللي قراب المشروع هذا، حكيت المستقبل الرياضي المرسى، حكيت على الكرم هاي على الكياس عندها زاد ارض ما هي ارض. يا ولدي ايش نحكي لك حاجه، راهو ثم هيكله يلزمها تصير هيكله شامله. راهو اليوم يحكيوا لي على الشباب يا اللي تسيروا. راهو الشباب هو الجمعيات الرياضيه قبل كل شيء. واضح. فهمت؟ راهو اللي عمرهم 15 و16 و17 سنه وتراو فيهم في الشارع، راهو ولاد الكلوب، ولاد اتوال، ولاد اسبيرونس، ولاد سي اس اس، ولاد مدنيين، ولاد. نحن نتمناو انه قانون الجمعيات يتبدل كما قلت انت ويصير الكلام الحلو اللي حكيته. لا ما يقول لك حاجه توا ثم اون اورجونس مش اولويه الرياضه. سي منير انت كنت رجل اورجونس توا طارق خلينا نقدموا شويه بالحوار. يا خويا العزيز ايش نفسر لك حاجه. الرياضه هي اولويه، وتنقول لك علاش. لان نحينا من الرياضه وسيله ترفيه. توا الرياضه يلزمها تكون آلة اقتصاديه واجتماعيه. انت خويا قداش من المانيا يعيش بكره القدم في العالم؟ قداش من المانيا؟ قداش ثم من المانيا؟ عندك فكره؟ 85 مليون.
صحيت يعيشوا كرة القدم. علاش انت تحب انت اليوم تحرمني يا اخي؟ انت كنت تو كري دو لانفستيسمون، سامحني يا مانك، كنت تو كري دو لانفستيسمون فهمت، وتخلق انت الموارد تاعنا. شنو مشكلتنا احنا والشباب في خارج واحد؟ على خاطر ما ثماش استثمار. استثمر في حاجه سهله يا خويا، هاي سهله، هاني ما تيتالك، خلي العباد تخدم. باهي سي منير، برشا تفاعلات تجينا على الباج. ما سبونيش لا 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 ما سبوكش برشا الحق، اما يحبوا يعرفوا اكثر ديتاي حول القرض. هل تم الامضاء على القرض هذا؟ هل الفلوس باش تجي لتونس؟ هل الفلوس باش تمشي لفرنسا؟ انا نقول لكم ما عندي حتى فكره على المونتاج، ونقول جمهور النادي الافريقي والله كان جا عندي فكره تو نخرجها انا وحدي هكا، يتبعوا الباج نتاعي تو نخرجها تو سويت، ونقول لهم راي على خاطر العباد الكل قاعده تستنى في الطمأنة. فهمت؟ والطمأنة ما جات من حتى شيء. انا نجم نقول جمهور النادي الافريقي يا سيدي والله وزير حكيت معهم، حتى سيد رئيس الحكومه نحكي معه، معناها حكيت مع العباد الكل، نقول لهم اليوم وضع النادي الافريقي راه وضع كارثي، يلزمنا تخرجونا من المأزق هذايا وبعد نتفاهموا يا سيدي. بيسألوك على الانتخابات القادمه زاد. انتخابات النادي الجمهوريه؟ لا تقدم روحك لرئاسه الجمهوريه. يمكن علاش لا؟ ورئاسه النادي الافريقي؟ لا ما نتصورش. ما نتصور عبد السلام اليونسي ورئاسه النادي الافريقي سيموني. هذه نقول لك حاجه بربي تو نحكيو على عبد السلام اليونسي ورئاسه النادي الافريقي وفلان يحب يرقص وفلان كذا وكذا كذا كذا. انا يا خويا بالنسبه لي انا اليوم ثم وضع ازمه. انا قلت؟ انا قلت حاجه برك، قلت اليوم وضع ازمه اللي يلزم تتلم فيه العباد الكل. شوف انا تعرف صحيت انت اللم الشمل سيمونير. انا يا ولدي نهار كامل نحاول نلم. شكون كلمت مثلا؟ يا ولدي نكلم في تونس كامل، ما نحبش نسمي الاسامي، ثم اللي يجاوب وثم اللي ما يجاوبش وثم. انا تحب نقول لك حاجه، انا يوسف الشاهد كان ماخذ في خاطره مني انا، فهمت؟ ماخذ في خاطره سيد يوسف الشاهد. يسالوك عليه خاطر سيد يوسف الشاهد كان ماخذ في خاطره مني انا. علاش؟ فهمت؟ يقول انا كيفاش وقت انتقدت. انا ما انتقدتش يوسف الشاهد كشخص راهو. لا قلت الافريقي مش اولويته لا ما قلتش الافريقي مش اولويته، ما تعاودش كلامي. لا انا قريت. لا اللي قريته مش اللي قلته. باهي وصل ساعه راهو ثم واحد ينجم يكتب اسمع لا اله الا الله. ممارسات نتاع الصحفيين الكل يعرفهم. يا ولدي هكا. سيموني مش نقولش قلت قلت مع الزميل عربي الوسلاتي، قريته الحوار انا قلت انه لا في شيء برسمك انت كيف ترجع للعربي الوسلاتي. ارجع نحبك ترجع ل 2010 وقت اللي بعد الثوره بالضبط. انا قلت؟ فهمت؟ وقت قالوا لي انت كنت تنتمي للتجمع، قلت لهم اتشرف. بعد بجمعتين معناها وانا مقايلوني في الكلوب افريكان ديجاج، قالوا لي في الطياره. فهمت؟ لا مش في الطياره، قال لي رحت المغرب. لا وقت جبت التيتر نتاع لينا. لا جبت اسمعني انت ساعه مش نقول لك هذا السيد هذا ساعه، فهمت؟ مش تعطيه نوت خايبه لانه مش قاري التاريخ، مش قاري التاريخ بالبداء. على خاطر التيتر احنا جبناه من الجزائر داكوردو. لعبت مع الوداد 3 بلاش ما كلمني حد ولا كلمت حد. وفي الجزائر ما كلمني حد. هذا السيد هذا في الطياره بجاه ربي ثم شكون كلمني، ثم شكون ما روحش فرحان. خذيتوا بريماتكم في الطياره ولا لا؟ في الشوب خذوها اليوم ساعه اسامه سلام عمره ما كان ساكت هيك. لا مش على خاطر حاجه، والله على خاطر هذا حقائق وراسك انت. فهمت؟ انا عمري ما قلت على يوسف الشاهد. انا يوسف الشاهد قلت راهو اللي يحب يلم العباد الكل. فهمت؟ وبلا اقصاء، على خاطرني انا لغه الاقصاء ما نحبهاش. دونك يوسف الشاهد اقصائي؟ لا سنسنه. لا سنسنه. انا وقت حكيت مع السيد وكلمنا بعضنا انا ويوسف الشاهد، فهمت؟ وكلمنا بعضنا وعملت انا اون ديكلاراسيون حتى في التاسعه. قلت يا خويا كان ثم حاجه زلت لسان جات مني، يا خويا انا نستعذر ان العباد الكل وخلي نلموا بعضنا. اكثرش من نلموا بعضنا. وقت حكيت معاه فسرت له، قلت له صحيح راك انت بالنسبه لي انا انت كنت رئيس حكومه، ولكن في النادي الافريقي ما نعرفكش. داكوردو توا كيما انت جبت لي قلت لي الاخر اسمه هذاك محمد عبو ما نعرفوش من النادي الافريقي، عمري ما ريته. فهمت؟ سامي عبو سيفري نعرف على خاطر حكيت انا وياه عن النادي الافريقي، ريت زوجته وهنا مانيش فرد حزب، حكينا مع بعضنا عن النادي الافريقي. الاستاذ حداد من حركه الشعب حكينا مع بعضنا، نبيل الحاجي الكل ما حكيت معاهم نحكيو مع بعضنا عن النادي الافريقي، الكل مشوين. اما بيرسون نو بو افونسي، ما لقاوش كومون ils peuvent avancer. دونك انا يمكن عندي الشجاعه ولا الجد لا دوبل كاسكيت بوليتيك وكنت مسؤول ورئست. في بالكم اللي انا رئيس مؤقت في تونس قبل منصور مرزوقي. فهمت؟ انا رئيس مؤقت. فهمت؟ دونك رئست النادي الافريقي وهذيك هي حياتي. النادي الافريقي حياتي. هاي سيدي يمكن تعرفوش. هاي سيدي هاو يعرف اسامه 10 سنين ونتقابلوا 10 سنين ونتقابلوا ويعرف اسامه
وقت اللي سليم الرياحي موجود في النادي الافريقي عاونت النادي الافريقي يا اسامه فهمت مع عبد السلام نعاون على خاطر ما يهمنيش فيه شكون رئيس النادي الافريقي يهمني في النادي الافريقي يلزمها تنجح دونك فسرت لسي يوسف الشهاد اللي كو جني با ان ديبا بوليتيك راهو معاه سي اونيكمون ان ديبا دو برانسيب فهمت وبعد انا هاو مش نتعدى لسي يوسف الشهاد نحييه دايور خاطر حكينا مع بعضنا وسي ما عادش انا لوفي ليكيفوك هو فسر لي زاد بشنو هو فسر لي لا هو فسر لي وقتها معناها بشكون تكلف مش يستدعى وثم عباد اخرين ربما هما اللي ما قاموش بالعمل مي سي با غراف اليوم اوني على ريكونسيلياسيون اليوم رانا يلزمنا ندخلوا في مصالحه كامله وشامله في النادي الافريقي وكان دخلنا في مصالحه كامله وشامله في النادي الافريقي تو ندخلوا في مصالحه كامله وشامله في تونس وراو بالنسبه لي انا اللي عملوا الجمهور النادي الافريقي واللي جروب صحيح انا قريته راه فهمت وكنت نحكي انا واسامه حتى عليه تو احنا طالعين في الاسانسور قلت له يا اسامه ثم حوايج انا نعطي فيها الحق للجروبات على خاطر ايزون مار من الواحد هما بيدهم زاد هما بيدهم زاد كنت عارك هما بينات بعضهم وكذا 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 هما رجع لهم شاهد العقل وتلموا احنا زاد لازمنا نرجع لنا شاهد العقل ونتلموا الكلنا مع بعضنا ومصلحه النادي الافريقي وبعد يا خويا يجي نقول لك حاجه هاي نسلكوها النادي الافريقي كان ثم عركه تو نعاودوها من اول جديد ما تسلكوا النادي وهذا المهم اللي يستناو فيه العباد اللي يستناو فيه جماهير الافريقي الكل 30 ثانيه وراجعين 53 دقيقة على اف ام سيمونير فك الميكرو خليه يحكي خليه سيمونير اليوم العلاقة بين عبد السلام اليونسي والجامعة التونسية لكرة القدم اللي هي متوترة حاليا وحتى حد ما يشك في هذا هل تنجم تأثر على خلاص ديون النادي على مستقبل النادي الافريقي في الايام والاسابيع القادمة سيمونير؟ شوف انا مش نقول كلمة انا مش نعطي الحق الاشياء وكل شيء اول حاجة ساعة ما يهمنيش لا في الفيدراسيون لا في صالح لا في علي يهمني في النادي الافريقي كان لزم بالفكه تحبش هكا بالغوره يلزم نخلصوا ويلزم نلقاو حل فهمت وربما تنجم تكون حتى الفيدراسيون هي حل من الحلول شنو هو حل من الحلول يا سيدي فيدراسيون كان عندها ما هي تخلص وبعد نتفاهم هاو كيف إلياوي معناها ان كونترا مورال مع النادي الافريقي فهمت وتفهمنا على خلاص 100,000 دينار في الشهر فهمني وكل شيء وما خلصوش سي حمادي بارك الله فيه 3 ايام من تالي بعث صك مليار دونك اش معناها الفيدراسيون عاونت برشا النادي الافريقي سامحني خلينا نحكي لك عاد على الفيدراسيون وموقفي من الفيدراسيون راه عندي موقف باهي مش خايب سكالم هكا بشويه ونوصل لك ما تزربنيش ما قلت لك نقعد تفضل مرحبا دونك اليوم خلصت في 1 مليار 100 خلصهم سي حمادي في 1 مليار 100 دونك اش معناها فينالمون الكلوب افريكان اي بون بايور فهمت كيما كان شريف باليمين الله يرحمه يقول لي يا منير نقول له ساعه نرى فيه يحل كارنيتشيك حتى وقت جبنا هذا مستر تونيزيان وقت جبنا هو وجبنا الواحد شريف الله يرحمه حل الكارنيتشيك وبدا يصح اللي هو والاسعد والستات تونيزيان واحد ونقول له يا سي شريف يقول لي يا منير شو يهمك الكلوب افريكان فلوسها فوقها سي فري الكلوب افريكان فلوسها فوقها ريتو الجمهور نتاعها وقت غسلت الكلوب افريكان جاب الفلوس دونك علاش نقول لك لازم تتحل ولازم تتفضل المشكله جو سي اوبتيميست راه ما ثماش علاش فهمت الجامعه قامت بدور خارق للعاده في وقت ما شنو هو الدور راهو سيفري بارك الله فيه وديع جري فهمت اللي انا ما كنتش نعرفه شخصيا نهار من نهارات لم العباد خلق هاك المونتاليتي نتاع اللطخه فهمت دخلنا فيها حلك الكونت اف تي اف ليتيش لانه كان ما حلش الكونت نتاع اف تي اف ليتيش كل دور مش يتصب مش يتعقل ماك تعرف فهمت ساعه ولاد الكلوب يسالوا فلوس ما يشملوش على الكلوب فهمت صارت مش يتعقل دونك معناها الجامعه تعاملت معنا وسبقت فلوس وديع جري نقولوا بارك الله فيه نعرف اللي ياسر تماما لعب حتى بروحه فهمت ايش معناها لعب بروحه فهمت ويسامحني اذا كان باش نقول كلمه كيما هكا ونحب الجمهور النادي الافريقي ياسر تماما في الاف تي اف ليتيج ما ثماش فلوس ولكن ثم دي بروميس نتاع فلوس داخله وثم حاجه اخرى ثم ان كونترا مع ملاعبيه اللي يلزمك تسدوا ويلزمك تخلص الخطايا فهو سبق فهمت وجاتوا فلوس ايفيدامون دونك لو كلوب افريكان اي بون بيور انا اليوم نقول اذا كان الدوله ولا السلطه ولا اللي هو ما عندهاش تاخذ فلوس فهمت هاي الجامعه التونسيه لكره القدم نجم
تسلفنا حتى نعديو امورنا ونتفاهموا في الشيء هذايا وفي مستقبل الجمعيه ونقعدوا في الاشياء هذيا اللي يلزمها اليوم تتحل اون فوا بور تو. راه ما تنجمش اليوم باش نقعدوا لما الايامات راه الناس تستنى. نعرف الايامات يا اخي. الايامات عندك جوارات جزائريه ديزانترناسيونو يستناو. يا اخي سي اسامه سي اسامه نحكي لك انا كان جيت نحكي لك على المدى البعيد. لا الايامات يعني الايامات يعني الجمعه هذه شنو يا اخي عندك فلوس وكونت انا كان عندي 33 مليار راكدين راني لا نعرف معناها انا شخصيا منير البلد فاهمك اما توا العباد والله العظيم كان جاء عندي توا راقدين راني سبقتهم ما عندكش انت سيمونيات ما عنديش تحت والله ما عندي كان جاء عندي راني سبقتهم توا يا اخي سهل هو السبيس توا. انتخابات الرئاسيه للنادي الافريقي اللي هو سامحني نعرف ان انت ما يهمكش برشا رئيس النادي الافريقي. انت تعديت بحاجه اخرى قل. دونك اليوم علاقه مع الجامعه ولكن راهو الكلوب افريكان سي ان كلوب اومني سبور فهمت. راهو ثم فيه الهاند فيه الباسكيت سبور دو سال اللي هما جابوا برشا القاب للنادي الافريقي وكذا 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 كذا. ما تنجمش انت تقول مثلا يمكن ربما نزاد النجم نشاطر عبد السلام وقت يقول راهو الجامعه التونسيه لكره القدم ما تنجمش هي معناها تسيرني وحدها ولا تحكم فيا سيفري. على خاطر سامحني كان جيت انت تحكي على البروفيسيوناليزم انت في بالك اللي ثم جوارات نتاع هاند تسلي كلوب افريكا فلوس صحيح. ثم اونترينور تاع هاند ثم جوارات نتاع باسكيت ثم معناها ان بو بارتو. في فتره ما كان من القروض سامحني بالله انا شوي كونتر تو الكلام هذايا سويون كوريكت. راهو ما اسمع القروض حتى لا سامحني تو تقول لي هاند وباسكيت واحد مع كل احتراماتي لكن المستشارين القطريه ما جاكش عن هاند والباسكيت. جاك الفيترينا الوحيده هي الفوت والفوت لازم اسمع ريت يمنع الفوت الباقي كل يمنع بور كون سوا كلير. سي منير تو انت شوف باش تقول لي انت تو باش تحط الهاند كيما الفوت راه ما يقبلش بعضه ولا ما حدش نحكي لك يعني انت ما هنا الناس تستنى. انت يا اسامه بيرسونيلمون فما جوارات فما ديزانتن انترناسيونو جزيريه رانا كلاسي افون ديرني يهديكم ربي سويون كلير توا وخلينا نفرشوا كما نقولوا في الكوارت توا الكلاسمون تاع الكلوب افريكان في المئويه وعندك 7 ولا 8 جزيريه انترناسيونو فهمت وتجي جينيراسيون هذه اللي قاعده تلعب تو انت 18 و19 فهمت تجي ترميهم هكا الكل عمرها ما صارت في تاريخ حتى ان جران كلوب يجي يحط لك 7 و8 جوارات صغار تجي ترميهم في رادس اي سوا ديزون تشبيب ولا والله هذاك باهي كلهم باهي وكلهم يعرفوا يلعبوا ومادام لعبوا في الكلوب وتربيوا في الكلوب سيكو راهم يعرفوا يلعبوا متفاهمين. اما باش تجي تحط لي 7 ولا 8 انترناسيونو مطيشين يترناو ويروحوا فهمت وانت متكلاسي 11 ولا قداش وتقول لي والله هاند وباسكيت ولا اونفيرا ولا لم وشمل. يا خويا الناس توا طالبه انا راه ميساجات توا نحكي لك الناس طالبه ديسي لو 27 ما يثبت الخلاص. اعطيني انا توا مثلا سؤالي لسيمونير ديريكت حسب الاكسبيريونس ديزون الاكسبيريونس من لو 27 باش تخلص ولا لا حسب الاكسبيريونس. ما قلتلكش راهو انت في دقيقه سي منير عنا الاخبار وقت تواصل معنا باش تقعد معنا. لا دقيقه برك مش نجاوب. لا انا ما نجمش نجاوب اسامه. رئيس النادي الافريقي هو رئيس سامحني رئيس النادي الافريقي هو رئيس توت لي سيكسيون توت لي كاتيجوري. واذا كان انت توا اليوم انا مش نقول لك بعد تنقول لكم علاش قداش مرهونه الهوند بالله. انا نقول لك حاجه قداش مرهونه الهوند مانيش قداش مرهونه ما نعرفش. اما انا نجم نقول لك حاجه دابري مون اكسبيريونس الكل مش تخلص ولا لا. انا دابري مون اكسبيريونس وي ان شاء الله هذه اهم جمله كلامك يبعث على التفاؤل. دابري مون اكسبيريونس وي ما ثماش علاش لا باللي تحب انت بالقوه بالسياسه. اي نعم الحمد لله بالقوه بالسياسه لازم الكلوب افريكان تفوز. زيد اقعد معنا سي منير بعد الاخبار حتى ربيع ساعه شدك ربيع ساعه على خاطر يلزمني نجاوبوا على رئيس جمعيه لازم يخمم فهمت. اهم حاجه تو الجمهور عندي الاخبار وعندي